السلام عليكم، معكم مهدي البوريني. زمان لما بلشت أعمل فيديوهات وأنزلهم على اليوتيوب ما كنت بعرف شو بدي أصور، بس كان عندي شغف أتذكر الأماكن اللي كنت أزورها، فكنت بصور وأنا ماشي بالسيارة الشوارع والأماكن اللي بزورها عشان أرجع لها لاحقا وأتفرج عليها أتذكرها. كنت بثبت الموبايل على واجهة السيارة هون وبصور وأنا بسوق، وبعدين بنزلهم على اليوتيوب، وتطور معي الأمر. وبعدين صرت أعمل إنبوكس لأشياء الجديدة اللي أنا بقعد أشتريها، أو لما أركب إشي جديد أو أي إشي بحس إنه interesting، إشي مهم هيك، إشي مميز حابب أعرضه عندي على قناتي على اليوتيوب. يعني محتوى متنوع مش متخصص بشيء معين إنه الواحد يتابعه. والمشكلة إني ما كنت أحس إنه هذا الشيء اللي أنا عن جد أرغب في إني أطلعه، وإنتو كمان هيك كنت أحس إنه مش عارفين شو اللي أنا قاعد بطلعه على القناة عندي. فوقفت أنزل فيديوهات عشان أعرف بالضبط أنا شو اللي بدي إياه وشو اللي بدي أعمله بالقناة تبعتي، مع إنه كان عندي محتوى من نفس المحتوى اللي كنت أنا أنتجه ومليان منه. يعني وقفت لما لقيت شيء أنا بحبه من زمان، بحس إني ممكن أبدع فيه لو تعلمته، بس ما كنت عارف إني أنا مكتشفه، اللي هو التصوير. بس ما كنت بعرف شيء عنه بتاتا، سواء الكاميرا أو عدتها وملحقاتها والأشياء اللي بتساعدها، وكيف أخذ الصور بشكل احترافي، والإضاءات وتخصصات التصوير زي تصوير اللاندسكيب، الوايلد لايف، الحياة البرية، المايكرو، تصوير الليل، تصوير الشوارع يعني ستريت فوتوغرافي، وغيرها كثير. ومن وقتها خصصت جزء من حياتي إني أتعلم على التصوير وتفاصيله، بس ما عرفت شو أكثر نوع أو أكثر تخصص اللي هو أنا حابب أمارسه. تعلمت الأساسيات وجهزت العدة تبعتي، وهلأ صار لازم أنطلق للاحتراف. بدي أتعلم أشياء أكثر من هيك، أصير فيه محترف، لأنه في أشياء كتير صار لازم أتعلمها. وعشان هيك قررت أشارككم برحلي، زي الرحلة اللي أنا بقوم فيها هلأ. يعني بشارككم بالإشي اللي أنا تعلمته واللي استفدته، والأشياء الجديدة اللي راح أتعلمها واللي راح أشارككم فيها من خلال تجاربي. مختصر الحديث، كل مرة بصح لي فيها أطلع على حفلة تصوير بسجلها وبسجل تجربتي أثناءها، وبقوم بعرضها هنا، وبعرض الصور طبعا، وبتناقش معكم بالكومنتس بالأسفل، ونشوف شو رأيكم بالصور اللي طلعنا فيها، وشو رأيكم بالتجربة بشكل عام ككل. اليوم عزمني صديقي على حفلة تصوير من النوع اللطيف كيوت. خلينا نشوف شو راح يطلع معنا. زي ما شفتوا البسة اللي هو القطة، يعني تبعت صاحبي، احنا بنسميها بسة. فالبسة تبعت صاحبي خلفت قبل شهر تقريبا، والبسس هلا الصغيرة بأفضل وقت عشان يتم تصويرها. ومثل هيك بيئة تصوير احنا بحاجة إلى إعدادات خاصة بالكاميرا بتتناسب مع طبيعة الحركة
للموضوع تبعي، الموضوع اللي هو البسس اللي موجود، البسس الصغير تبعه. بما انه ما بقدر اقيد حركة البسس الصغيرة وبتحركوا بشكل عشوائي، فانا بحاجة اني احط اعدادات خاصة على الكاميرا تبعتي. هاي الاعدادات بتشابه بشكل نوعا ما يعني الاعدادات اللي انا بحطها لما بدي اطلع اصور للحياة البرية او المواضيع اللي بتكون فيها السرعة مطلوبة. بمعنى اني بحاجة لشطر سبيد سرعته تكون عالية تتناسب مع سرعة الموضوع تبعي. طبعا الشطر سبيد هي سرعة اغلاق عدسة الكاميرا اثناء التصوير. على قد ما بتكون سريعة والتقاطها سريع، هنا أنا بتناسبني الحركة لموضوعي لما يكون في حركة. الشتر سبيد اللي هو سرعة إغلاق عدسة الكاميرا أثناء تصويري للموضوع تبعي. أما بالنسبة للأبرتشر اللي هو كبر فتحة العدسة، فأنا بدي إياه بأقل قيمة علشان الصورة تبعي، الموضوع تبعي يكون بفوكس، يكون بالتركيز عليه، وتعطيني الإفكت تبع الخلفية اللي هي بتكون بوكيه زي ما بيحكوها، أو اللي هي بيكون خارج مجال التركيز، فبكون التركيز على الموضوع تبعي، السبجكت تبعي اللي أنا بصوره. هيك بتعطيني بروز لهذا الموضوع وبيطلع بشكل واضح. بضل عندي الايزو اللي هو بيحدد قيمة الضوضاء بالصورة، النويز اللي بيطلع بالصورة، بمعنى قديش عندي الصورة تكون شارب لما أصورها للموضوع تبعي. هذا بيوازي كيف لما تصور صورة بالليل كيف بتطلع الصورة مش واضحة كتير، أو فيها بتحس إنه فيها نسبة غباش. هذا هو اللي بحدده هو الايزو. اذا كان الايزو عندي مرتفع جدا فبكون نسبة الغباش تبعه كثير عالي. اما اذا كان نسبة الايزو كثير منخفضة فبكون عملية الغباش بالصورة اقل. واللي بيأثر على هذا الموضوع اللي هو اضاءة الموضوع تبعك، كيف كل ما كانت إضاءة أعلى كل ما كان الآيزو تبعك تقدر تاخده بشكل بكون أقل، أفضل لإلك. أفضل قيمة للآيزو بتكون 100، طبعا في كاميرات بتكون 50 بحددها الكاميرا تبعتك. طبعا الموضوع مش بسيط لانه بيختلف حسب الاضاءة اللي بتكون على الموضوع تبعك، يعني قديش بتكون اضاءة لمحيط الموضوع تبعي، واللي هو الغرفة اللي بتتواجد فيها البسس بهاي الحالة، هو اللي بحدد لي قديش الايزو راح يتم تحديده. هلا لحسن حظي انه صديقي عنده واجهة زجاجية كاملة فيها الإضاءة الخارجية اللي بتأثر وبتعطي شوية إضاءة وإنارة، بالإضافة لإضاءة النيونات اللي بتكون بالأعلى، أعلى الغرفة، واللي بتعطيني ميزة جيدة إني أحصل على آيزو منخفض نوعا ما. طبعا لأنه حركة البسس عندي سريعة جدا فبدي أضلني أغير قيمة الآيزو بما يتناسب مع الإضاءة المحيطة فيها، وهذا شيء غير منطقي. لأنه هيك بصير عشان أقدر ألاقي الصورة المناسبة، يعني البوزيشن المناسب، الانجل أو اللي احنا بنحكي اللي هو الوضعية المناسبة للقطط أو البسس اللي عندي، أصورهم وألاقي الإضاءة وأظبط الآيزو عليها، بتكون الوضعية تبع تحركت، بما إنه حاجة زي ما حكينا البسس عندنا بتحركوا بسرعة. فالإجراء اللي بيتم بمثل هيك حالة انه انا بحط الايزو تبعي اوتو، بخلي الكاميرا هي اللي تحدد الايزو، وانا بصير اخذ الصور تبعتي زي ما انتم شايفين كيف انا قاعد بصور وتارك الكاميرا هي اللي تحدد قيمة الايزو. وبهيك انا بكون طلعت صور حلوة. بنفس الوقت الايزو طبعا بحاول قدر الاستطاعة انه تكون في اضاءة كبيرة على الموضوع تبعي. انا هنا حطيت قيمة الشتر سبيد بين 250 و 400، واللي هي بتكون مناسبة اني التقط صور صور جميلة، صور ثابتة لحركة السريعة اللي بتكون فيها القطط. بالنسبة للأبرتشر حطيته 4 اللي هي أقل قيمة موجودة على العدسة اللي بمتلكها. الشغلة بدها تركيز شوي، بدها صبر، طولة بال على ما تلاقي لك بوزيشن وحركة مناسبة. بدك تجرب
بدك تجرب يعني، بده الواحد يضل يجرب، يضل يحاول قدر الاستطاعة يصور على قد ما بيقدر، يحاول يلتقط عدة صور، بما إنه الصور موجودة على فلاشة وممكن تفلترها لاحقا قبل ما تجي الصورة اللي بتحس إنها مناسبة تتبرز أو تنعرض للآخرين. يعني بدها وقت، بدها متابعة، بدها على قد ما بتستهلك وقت على قد ما بتربح. وبهيك أنا طلعت صور، خلنا نتفرج عليهم ونشوف كيف صدروا الصور. بتمنى يكون الفيديو أعجبكم، ما تنسوا الاشتراك، تعملوا لايك، وتكتبوا لي بالكومنتس شو رأيكم، وإذا في عندكم شيء أحسن من هيك ممكن يتم التصوير فيه كمان مش غلط. فيكم تتابعوا كمان الصور على حسابي على الانستغرام، أنا راح أحط اللينك لحسابي على الانستغرام موجود بأسفل بالصندوق الوصف. شكرا لكم ونشوفكم بفيديو جديد.